الاخوان، السلام عليكم. باش ما نطولش عليكم هذا الفيديو هذا، جبت لكم واحد المفاجاة اللي واعرة بزاف اللي كاينه في هذه الكريطينه هذه. شنو غادي نقول لكم الاخوان؟ جيل ديال الثمانينات، جيل ديال السبعينات وديال التسعينات هما اللي يعقلوا على هادشي اللي كاين هنايا. جبت لكم واحد الحاجة اللي قديمة ديال بصح، واي واحد غيشوف هادشي اللي كاين في هاد الكارطونه هادي غيرجع الذكريات اللي عنده مع هاد اللعيبات اللي كاينين في هاد الكارطونه هادي. عارفكم كلكم باغيين تعرفوا شنو كاين. ما غنطولش عليكم، نبداو على بركة الله. الاخوان، نوريكم المفاجاة شنو كاين هنايا. كما قلت لكم الاخوان، كاينه المفاجاه. بزاف منكم غيشوفوا المفاجاة وغيعجبهم الحال. طاقيو لنا الدراري اللي صحابكم اللي كتعرفوهم، ولا شي واحد اللي عزيز عليك ودوزتي معاه شي فرصة مع هذا الشيء هذا. نبداو على بركة الله. الاخوان، نبدا لكم بهذه البياسه هذه. اول بياسه عندنا الاخوان اللي هي هذه. انا الاخوان، جيل الثمانينات وجيل السبعينات والتسعينات هما اللي يعقلوا على هذه المناضه هذه. هذه الاخوان اقدم مناضه دازت اللي هي la Cigogne. قليل منكم اللي غيعقل عليها. نتوما الاخوان، كيف ما كتشوفوا مازال مسدوده، ها هي الغلاقه ديالها d'origine ديالها، ها هي الغلاقه d'origine la Cigogne. بالنسبة لهاد اللعيبات هادو اللي نوريكم الاخوان، هادو راه لقيتهم عند واحد الصديق ديالي وعجبوني، وانا عزيز عليا الحاجة القديمة وشريتهم من عنده وبغيت نشاركهم معكم. كاينه حاجة اخرى واللي هي جيدور، حتى هذه من اقدم المناضات اللي دازت الاخوان. كيف ما كتشوفوا ها هي مازال عامرة ناضيه، ها هي شو كيما شو التحت ديالها كيفاش دايرة. هانتوما الاخوان، كيف ما كتشوفوا مازال عامرة مسدودة ناضيه. ومازال كاين مفاجاه، عندنا القرعة ديال جيدور الصغيرة هذه اللي فيها الفراكه. هانتوما الاخوان، الذهبي اللي غيعقل على هذه المناضه هذه، الناس اللي شربوها بانوا عندي في التعاليق، قولوا لنا اين عام شربتوا هذه المناضه هذه. نزيد نوريكم، مازال كاين الخير. كاينه واحد البياسه، ها هي الاخوان، ها المفاجاة الاخوان، la Cigogne الصغيره. شكون اللي مازال عاقل على هذه؟ هذه اغلبية فاش كانت كدوز ديك الحفلة ديال المدرسة ديال نهاية الدراسة كانوا كيديو معاهم هذه. هانتوما الاخوان، ها هي la Cigogne الصغيرة وها هي la Cigogne الكبيره. هادو جوج بياسات، وعندنا جوج بياسات ديال هاد جيدور، جوج ديال البياسات. كما شفتوا الاخوان، هادو كيتعتبروا من اندر المناضات اللي دازوا في المغرب. ما بقاوش منهم دابا، ما بقاوش كيخرجوا، يعني الجيل الذهبي اللي غيعقل عليهم. خلونا الاراء ديالكم الاخوان في التعاليق، واش عجبكم هذا الشيء وشنو الذكريات اللي دوزتوا مع هذه المناضه هذه. بصراحة عجبوني وبغيت نشاركهم معكم. شكرا لكم بزاف وتحياتي. ما تنساوش الاخوان، انتظرونا غدا، كاينه المفاجاة ان شاء الله. ها هو الصويك العجيب. غدا ان شاء الله ندير لكم فيديو على هاد السلعة اللي كاينه هنايا. اللهم بارك، راه كاين المليح ديال السلعة هنايا. في نظركم شنو غيقدر يكون في هاد ال sac هذا؟ ها انتم، راه ال sac باين شنو فيه. هاد السلعة هادي راه تبارك الله الخير والبركه، هي هاد الشويه اللي كتشوفوا الخير والبركه. انتظرونا غدا ان شاء الله فيديو على هاد السلعة هادي. تحياتي لكم، شكرا لكم، وتحياتي لجميع الاخوان داخل المغرب وخارج المغرب. كان معكم خوكم كريم، نشوفوا فيديو جديد ان شاء الله.